من بين الاخطاء اللي كيديروا بعض الرجال دائما، ما كنعممش باش ما تعايرونيش في les commentaires بحال ديما. المهم، بعض الرجال وفي الاخر تيردوا اللومه لعيالاتهم وتيقول لكم هما مشكاكات وتيديروا صداع والمشاكل. اخويا، الا كانت المراة كتغير عليك، قسما بالله العلي العظيم راه كتحماق عليك وما عندهاش من غيرك. ثاني حاجه، الا كنتي انت داك الغيرة ديالها كتستفزك ولقيتيها بان راه زايدة فيه، جلس مع راسك وقول شنو كندير، وقول مع راسك علاش انا داير الكود للتليفون؟ علاش انا ملي كنبغي نهضر كيصوني عليا شي حد كنهرب ونخرج ونمشي نهضر بوحدي؟ علاش هي ملي كتكون ناعسه انا كنجلس في البيت الاخر ونبقى نشاطي؟ ايوا هنا نقول لك اخويا واحد الهضره: الا كانت هذيك المراة ما عندها نفس وما عندها غرض بيك وما مسوقاش ليك وانت عندها زايد نقص، راه هي غتنعس مسكينه وما غتقلق وما غتغير وما والو. ولكن حيت هي بنت الناس وكتبغيك بالمعقول، داكشي علاش كتغير عليك. والا كانت انت نيتك صافية ما ديرش الكود للتليفون، حيت نتوما جوج بحال بحال. وإلا كنتي باغي تهضر مع شي حد كيف ما كان نوعو، غتهضر معاه قدام مرتك، حيت حتى حاجة ما كتخبى قدام المراة، حيت هذيك راه امك واختك ومرتك، كيتجمع فيها بزاف ديال الحوايج. وثالث حاجه، منين يجي الوقيته ديال حنا غنعسو، علاش انا اصلا غنهز داك التليفون ونمشي نشاطي ولا نتفرج في الفيديوهات ولا هادي ولا هادي ولا هادي؟ غنعطي الوقت لمرتي، ما نعطيش الوقت للتليفون. ايوا هادشي راه ما كنعممش، راه كنقول لك بعض الرجال الله يهديهم اللي تيديروا بحال هكا.